حاسسوه كله النهارده للكليه، اجتماع في الكليه واجتماع في التقدير، بس انا هخرج عن الموضوع خالص. يعني قصيده اسمها حالي كده. حالي كده مش علي تاني كده تمام. حالي كده ياللي معاتبني من كلامي عنها، صدقت ان وهم وفي خيالي كل احلامي قبل اللقى، سجلتها ودونتها على الرفوف طالب مثالي، عمري ما كان للبنات شيء منها ولا حتى لحظه رسمتها. حالي كده في الربيع وفي عز الشتاء، لحظه ما بلمح حلمي على الرفوف والذكريات الميته، غصب عني بلاقي مني دمعه نازله وفي صلاتي بدعي انسى. حالي كده لا عارف انسى يوم لقاها ولا عارف حتى اكون معاها. حالي كده كل اللي بقدر اعمله احكي عليها وانت معاتبني وهي برضو تزيد تناكه. حالي كده كل اللي بقدر اعمله احكي عليها وانت معاتبني وهي برضو تزيد علاوه. ما انا اللي غلطان من البدايه، انا اللي غلطان من البدايه، انا اللي حطيت قلبي في غير مكانه وقلت عادي، انا اللي حلمت بشيء عمره ما كان يمشي معايا. ياكش تكون دي مين دي هي اللي تشغلني وتكفيني، قبل منك قبل منك كان في ياما، ياكش فاكره اني هشام واقول دينانا. جنبي منك عمري راح، قلبي كان زمان براح للي زيك، كنت بحلم اكون شعاع واحد في ضيق، بس لما سبتك بان ظلامك بان سوادك. انت اخر كام قصيده وهي دي اخر القصايد. بالسلامه. شكرا.